ما قلنا مع الهيومرس والراديوس هنعمل نفس الشغل مع الالنا، برضه هناخدها على بعضها. اول حاجه هي موجوده فين؟ هي الميديال بون ان ذا فور ارم، ده مكانها. هي ابر اند وليها شافت وليها لور اند، يبقى دي لونج بون. الابر اند يمكن معظم التفاصيل او الاسماء فيها، فلو خلص الابر اند الباقي هيبقى سهل قوي. تعالوا نشوف ايه اللي موجود في الابر اند. البروسيس الفوقاني ده اسمه اوليكرينون بروسيس. لو بصينا من الجنب اهو، ده الاوليكرينون بروسيس. والاوليكرينون بروسيس دون في فصه باسمه في اللور اند اوف ذا هيومرس، في الباك اوف لور اند اوف هيومرس، في حفره كبيره كده اسمها اوليكرينون فصه. تعالوا نشوف ليه. هنركب التروكليا في النوتش ده. لما نيجي نعمل اكستنشن للقلبه هنلاقي الاوليكرينون بروسيس بيدخل في الحفره دي، يبقى الاوليكرينون بروسيس هيبقى بنفس اسم الحفره دي، يبقى اوليكرينون فصه برضه. تعالوا نشوف بعد كده في بروسيس امامي. البروسيس الامامي ده اسمه كورونويد بروسيس، والكورونويد بروسيس دون برضه ليه حفره من قدام. تعالوا نركب الالنا برضه في الهيومرس اهي، نحط التروكليا دي في الحفره دي ونبتدي نعمل ايه؟ فليكشن. خلي بالكم من الحته دي، كورونويد بروسيس اهو كده، يبقى دخل فين؟ كورونويد بروسيس بيدخل فين؟ في الحفره دي. عشان كده التروكليا من قدام فيها حفره اسمها كورونويد فصه، ومن ورا فيها حفره اسمها اوليكرينون فصه، على حسب التو بروسيس دول اللي بيباتوا في الحفر دي في الفليكشن والاكستنشن. بين الاوليكرينون والكورونويد في نوتش هنا اسمه تروكلير نوتش، يبقى المكان ده اسمه تروكلير نوتش عشان التروكليا. نمسك بقى الكورونويد ونبص على اللاترال سايد. عرفت ازاي ان اللاترال سايد اوف كورونويد في نوتش بيركب فيه مين؟ الهيد اوف راديوس، عشان يعملوا مفصل اسمه ايه؟ سوبيريور راديو النر جوينت. يعني المكان ده مع الالبو جوينت مع الهيومرس، والمكان ده مع الراديوس راديال نوتش. بيلو الراديال نوتش على اللاترال سيرفيس برضه هنلاقي فيه فصه. الفصه دي اسمها ايه؟ اسمها سوباينيتور فصه. المنطقه اللي هي تحت الراديال نوتش على طول اسمها سوباينيتور فصه. البوستيرو بوردر بتاعها شارب، شايفين كده؟ ده اسمه سوباينيتور كريست. يبقى سوباينيتور فصه وراها سوباينيتور كريست. يبقى احنا على اللاترال سيرفيس اوف ذا ابر اند اوف ذا النا هنشوف كده لاترال سايد اوف كورونويد، هلاقي راديال نوتش تحتيه سوباينيتور فصه وراه كريست بنفس الاسم سوباينيتور كريست. الناحيه الثانيه هلاقي ده اسمه ميديال بوردر اوف ذا كورونويد. ميديال بوردر اوف كورونويد هنستعمله في الاتاتشمنت اوف ماسل. lateral surface of olecranon والباك اوف olecranon، الحته المثلثه دي في عضله هتيجي تمسك هنا برضو، خليكم فاكرين lateral وباك اوف olecranon. تعالوا ننزل لتحت شويه ونشوف اخر حته في الابر اند. المكان ده راف اريا في الفرونت اوف كورونويد. الحته دي خشنه، اكتر حته راف اللور بارت منها اسمه النر تيوبروستي. يبقى انا عندي كام تيوبروستي؟ واحد في الراديوس اسمه راديال تيوبروستي على الميديال سايد، وهنا على الانتيرو سيرفس في النر تيوبروستي. تمسك الفرونت اوف كورونويد تنزل تحت كده، يبقى هنا النر تيوبروستي. طبعا عرفت ازاي ان ده الانتيريور؟ عشان ده متجه للامام، النوتش دي مفتوحه للقدام. بعد كده هو بقى ننزل للشافت، وبرده بنفس الطريقه اللي عملتها في الراديوس. هعمل ايه؟ احط الصباع ده على الانتيريور سيرفس بتاع الشافت. عرفت ازاي ان ده الانتيريور؟ عشان ده متجه للامام، ادي انتيريور سيرفس، وصباعي العكسي على البوستيريور سيرفس اهو. يبقى ده بوستيريور سيرفس وده ايه؟ انتيريور. بين صباعيني في سيرفس ثالث هيبقى اسمه باسم مكان العظمه في الفور ارم، يعني هنسميه ايه؟ ميديال سيرفس. يبقى ده اسمه ميديال سيرفس. يبقى انتيريور وبوستيريور سيرفس في زيهم في الراديوس. السيرفس الثالث في الراديوس كان اسمه لاترال، وكان في منتصفه برونيتور تيوبروستي. السيرفس الثالث في الالنا اسمه ميديال اهو، ده الميديال سيرفس. طيب البوردرز تعالوا نستنتج، ده الميديال سيرفس اوف ذا شافت، يبقى البوردر ده اسمه ايه؟ لاترال او انتر اوسيوس، لان ده البوردر اللي بيطلع منه انتر اوسيوس ممبرين بين العظمتين. اوكي، نيجي بقى قدام ورا الميديال سيرفس بنفس طريقه الراديوس، انتيرو بوردر وبوستيرو بوردر. بوستيرو بوردر ده بيطلع منه ممبرين اسمه النر ابونيروز ماسك فيه. الالنر ابونيروز ده عباره عن ممبرين اوف فايبرس تيشو جاي من البوستيرو بوردر اوف النا ورايح للديب فاشيا اوف فور ارم. وهذا الالنر ابونيروز هيدي مور او يزود الاتاتشمنت بتاع 3 عضلات، 2 من قدامه وواحده من وراه، ودي هنعرفها بعدين. نيجي في الحته اللي تحت دي في اللور اند،
هنا هنلاقي فيه ريدج، الريدج ده اسمه برونيتور ريدج، ده عشان عضله اسمها برونيتور. اوكي، واخده اوريجين من هنا، هنعرفها بعدين. بعد كده اللور اند بقى بتاع الالنا، كلمتين سهلين قوي. في عندي هيد اوف النا، والهيد اوف النا بتركب مع اللور اند اوف راديوس كده، عشان مفصل اسمه inferior radio ulnar joint. بوستروميديال للهيد، في عندي بروسيس عامل زي سن القلم، اللي هو فيه زيه الناحيه الثانيه في الراديوس ستايلويد بروسيس، هنا برضو هيسموه ستايلويد بروسيس وهيد اوف النا. لما ابص على الباك هلاقي هنا في جروف ما بين الهيد والستايلويد بروسيس، وده هنستعمله مع تندون هيعدي في المكان ده. بالنسبه للجوينتس، الراديوس والالنا هما الاثنين الابر اند بتاعهم بيعملوا مفصلين، البو مع الهيومرس ومع بعض سوبيريور راديو النر. اوكي، لكن في اللور اند الراديوس والالنا بيعملوا انفيريور راديو النر جوينت. الالنا كده خلصت، ما عندهاش مفاصل زياده، لان الريست جوينت مع الراديوس. وافتكروها كده، ريست وراديوس نوت ان زي بعض، لكن كتابه الريست اوله دبليو طبعا. لكن لو احنا نسينا الريست بيبقى مع انه عظمه فيهم، راكب مع انه عظمه، يقول لي مع الراديوس. الالنا لا تشارك في الريست جوينت. ازاي اعرف دي رايت من ليفت؟ اسال نفسي 3 اسئله. فين الابر اند؟ اهو اللي فيه البروسيس دي. طيب فين انتيريور؟ اهو النوتش ده متجه للامام. فاضل في اللاترال وميديال. الكورونويد بروسيس ده لو بصيت على اللاترال سايد هلاقي نوتش، على الميديال سايد مش هلاقي. النوتش اللي موجود على اللاترال سايد بيقول لي كده ايه؟ بيقول لي كده لاترال، يبقى العظمه دي تركب رايت النا. اوكي، ان شاء الله نتقابل في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله. مع السلامه.